طيبة مع الحمص، صحتين. هدي. يسلموا دياتك. شو هريسه رح تاكلوا؟ شو هريسه رح تاكلوا؟ إيه بعرس اماتكم ما دقتوا مثلها. ايه والله مبين يا خالتي، الريحة واصله لهون، شي بشهي. ما هيك؟ ليكونوا جايين ياخذوني. روق رشي روق. ما بتعزمونا على الغدا، نحن بنعزم حالنا. اهلا بالقبضاي. هلا. بلشت تخوفني عشوائي، رح تعرف شو عم بدور براسي. لا ما وصلنا لهيدي بعد. ريحة الأكل بتشهي ست أقلة. يا أهلا وسهلا فيك. إيه؟ بتعرف اسمي كمان؟ أنت معروفة خالتي، معروفة. ايه تقلة معروفة بهريستها حبيبي. تفضلوا تفضلوا، هلا رح توقك هريسة، بعرس أمك مش ضايق مثلها. يلا ماشي نجيب لهم شيء ليقعدوا. أصلا كنت عايزك بموضوع، هلا بنحكي بعد الغدا. جاي عرس فايز وعدلة. مزبوط. والجمعة اللي بعدها عرس ميسون ورامح. فشر برقبتهم، ما رح يلحقوا. كيف يعني ما رح يلحقوا؟ من هلا لوقتها في جمعتين، نحن من هلا لجمعتين فينا ننفذ شيء؟ إذا ما لحقنا ننفذ شيء نسحب ميسون لعنا. كيف يعني؟ ما فهمت. يعني بتهرب وبتجي لعنا، هالقد صعبة؟ إذا هربت بتقوم لأيامي عندهم وبتطلع براس الناس المعترة هونيك. إذا بنتهم معنا ما رح يسترجوا يعملوا شيء. ولميس كمان بتجي، بس لميس بتجي بطيبة. مهم نورس حبيب القلب يشوبر لها بإيده. لميس مجنونة. لميس معترة، هن اللي جننوها. خبرني هلا شو قالت لك عنها؟ بدي أعرف كل شيء، كلمة وكلمة. بتحبها كثير ما هيك؟ ميسون بتجنن، بتنحب كثير، ما بيلبق لها رامح المجرم.